ما تستحون تتعاركون عمود كنافه وعصير. هسه انا اعرف وين اخذكم، سريع روح بدلوا. يلا وين صرتوا؟ بدلتوا؟ يلا امشوا. بابا شوف انا المكان شنو؟ بابا انت وين جايبني؟ حبيبي دخل نروح نقعد هسه، خلينا ننزلكم، النوب ذاك الوقت تسالوني، تعالوا. السلام عليكم. عليكم السلام، نورتوا عيوني. تفضل اخويا، تريد موطه، تريد ازبري، تريد قهوة، كل شيء موجود، تريد بسكت موجود، عندنا انواع، عندنا موطه بالفواكه الطبيعية، عندنا مال عنكاب، عندنا بالفستق، عندنا كاكاو، فراوله، ليمون، برتقال، مشمش، كله موجود، اللي بقلبك واللي تريده موجود يمنا. بابا هذول كل شيء عندهم طبيعي، بابا هذول مبين اكلاتهم طيبة، عاشت ايدك على هذا المكان. عمو عادي تخليلي ليمون وبرتقال وفراوله؟ عمو خليلي مشمش وبطيخ واذا اكو فستق.